واو، الصراحة الكونسيلر كيغطي البنات سو ماتش، الكوفرج ديالو فنة. اهلا البنات وفيلكم باك تو ذا channel، ان شاء الله تكونوا بألف خير. فيديو اليوم البنات عندي منتجات من شين اكزاكتلي فاونديشن. كنسمع اليوم البنات اول اوفر يوتيوب، يعني كلشي كيهضر على نيو فاونديشن ديال شيغلام، والناس عجبوهم بزاف، واللي خلاني نشريهم البنات هما البرايس ديالهم اتس سو تشيب، يعني رخاص بزاف. الميك اب كله رخيص، سواء الفونديشن سواء الباليتس ديال اي شادوز سواء الكونسيلرز، اي حاجه البنات كلشي رخيص. الفونديشن البنات شريتها ب5 يورو اللي هي كده 50 درهم. شريتها البنات جوج ديال الشيدز لانه انا ما عارفاش الشيد ديالهم كيفاش غيجيني. خديت الشيد هاني وساند. هاني البنات غادي يجيني واقيلا فاتح بزاف، وساند غيجيني غامق بزاف، ولكن ما بيناتهم ما لقيت حتى شي لون، داكشي علاش خديت هاد الجوج. worst case سيناريو غادي نحطهم بجوج، ندير لهم ميكس. باقيين مسدودين يعني باقي ما جربتهمش، غادي نجربوهم لاول مره مع بعضياتنا. وخديت البنات حتى هاد السيتينغ باودر و كونسيلر. سو هادو هما البيسك. ما بغيتش ناخذ اكثر لانه بغيت نجربهم الاول. وبحال قلت لكم البنات هاد 4 ديال المنتجات طلعوا لي رخاص بزاف، اللي هو بيسكلي الميك اب تقريبا الميك اب كامل ديال الوجه، وطلع لي البنات رخيص بزاف. غادي نكتب لكم هنايا توتال اماونت. سليمه البنات غادي نحط الفونديشن، غادي نخرج به، غادي نلبس به الماسك. شتا كتصب على برا، يعني مرات كتصب مرات كتوقف. نتمنى ملي نخرج تصب شويه باش غادي نشوفوا الريزيستنس ديالو ضد الماء. والماسك اهم شيء، الماسك نشوفوا واش غادي يعمر ميك اب ولا لا. الفونديشن البنات كتبان عليها انها لونغ لاستينغ، كتبقى لمده طويله، بريذبل، ما كتسدش المسامات وكتخلي البشره تنفس. هذه البنات اهم شيء في فونديشن باش ما كيخرجش لكم من بعد الحبوب ملي كتحيدوا الفونديشن. سويت بروف اند ووتر بروف، ضد الماء وضد العرق بحال قلت لكم قبيله. غادي نجربوه حتى هو، غادي نستعمل البنات لمده طويله باش نشوف واش صح كيبقى لمده طويله ولا كيختفى. وما فيهش فريغنس، سو يعني عندكم البشره حساسه ما غاديش تحسوا من هذا الفونديشن البنات مات فينيش، يعني كتصلح البنات اللي عندهم البشره دهنيه. انا البشره ديالي جافه، واخا هكاك غادي نستعملها ما كاين مشكل، لانه البنات عندي برايمر كيرطب ليا البشره مزيان، وديجا مرطبه البشره بالكريم ديالي. سو الا درتو هاد جوج حاجات ما عندكم حتى شي مشكل مع الفونديشن. سو يا البنات غادي نحل الباكاجينغ ديال الفونديشن باش غادي نشوفوا اللون. عندنا دايره واحد البلاصه كتنوض باش تحلها، الا كنت كنحاول نحل واش تحليه. اوه اتس سو كيوت صراحه، كيجي راقي بزاف، واللون البنات بيض بزاف. انا كتخلعت لانه شفت البنات الباكاجينغ، ما عرفتش يبان لكم ولا لا، الباكاجينغ بيض يعني بحال نو في الضوء ما كيبانش، اما هنا البنات كيبان ليا بيض. سو تخلعت برونو، حطيته هنايا واللون ديالو بويس تقريبا لون البشره ديالي. دابا غادي نحل الكونسيلر اللي كنظن خديتو بيض بزاف، راه وينو. باكاجين البنات صعيب شويه باش تحلوها، رابطينهم مزيان. Much later. فاينالي داير بحال ليب جلاس، كيفكرني في البيكين باودر ديال كات بوندي، تقريبا بحال so cute. anyway
الصراحه الباكاجينغ ديال الفونديشن زوينه بزاف، كيبان البنات بحال الفونديشن ديال شي براند غاليه. باش كيبان لكم ولا لا البنات الساند فاتح بزاف وهاني غامق بزاف. سو I don't know what to do والله. غادي ندير لهم ميكس مع بعضياتهم وصافي، لانه البنات واحد غامق بزاف والاخر فاتح بزاف. سو غادي نبدا بالبرايمر اول حاجه. ما غاديش نحط كونسيلر من التحت، يعني قبل من البرايمر انا ديما كنحط كونسيلر الاول عاد كنحط الفونديشن من الفوق، ولكن دابا غادي نحط دايركت الفونديشن باش نشوف الكفرج ديالها واش كتغطي مزيان ولا لا. سو بحال اللي قلنا البنات غادي نميكسيهم مع بعضهم، لانه حتى وحده فيهم ما هي الدرجه ديالي. سو نحط شويه من هوني بحال هكا، و نحط من الفوق ساند. للصراحه ديال اللون ديالهم البنات كيشبه البعض بزاف، ولكن ملي كنحطو على وجهي كيجيني مختلف. كنظن الكوفرج ديالو غادي يكون ريل كوفرج. اوكي غنكتفيو بهذا القدر، وحتى خاص اكثر نزيد من بعد. Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye. I didn't wanna walk the plank. But the Mariona, it came like the thunder. اوكي بالنسبه لبنات الابليكيشن دغيا توزع على الوجه، ما جاش هارد، يعني ما دغيا البنات وزعته على الوجه ديالي. البنات غندوز من الفوق غير البيوتي بلندر باش غادي نقاد الفونديشن. صراحه البنات الكوفرج ديالو زوينه بزاف، حطيت كميه قليله وغطى ليا الوجه، وغطى ليا البنات مزيان. هذا نورمالمون كيخصني ندير كونسيلر من التحت، نحط فونديشن وعاد نعاود ندير كونسيلر باش هاد البلاصه تغطى ليا. صراحه الكوفرج ديالو عجباتني وما كنحسش به ثقيل على الوجه، ولكن باقي خاصنا نجربوه مده طويله باش نشوف واش داك الثقل غيبان من بعد ولا لا. ولكن من دابا نقدر نقول البنات عجبني. هو باقي دابا كيبان هكا شويه ابيض، ولكن ملي غادي يدوزو بضع دقائق غادي يتقاد في الوجه حسن وغادي يبان حسن. فونديشنز كامله البنات بحال هكا كيخصكم تحطوهم وتسناو شي 15 ديال الدقائق باش الفونديشن كتقاد زعما في الوجه. عاد ديك الساعه تقدروا تشوفوا البنات الفونديشن كيفاش دايره. بالنسبه للبنات اللي باغيين مور كوفرج جست يحطوا كميه اكثر، ولكن انايا بالنسبه ليا لايك ذيس از فاين بحال هكا مزيان، ومازال راه حاسه بحال كثرت شويه. دابا البنات ندوزو للكونسيلر. ندير البنات ما فاتحش بزاف لانه انا ما كيعجبنيش الكونسيلر يكون اللون ديالو فاتح بزاف. You didn't wanna walk the plank. But the Mariona, it came. Baby, it was dark, it was hard as واو الصراحه الكونسيلر كيغطي البنات سو ماتش. الكوفرج ديالو فنه، شوفوا. ومازال البنات انا ما حطيتش بزاف ديال الكونسيلر، حطيت غير شويه. سهله البنات باش تدمجوه، فيه واحد الكوفرج كتحمق. I really love it صراحه. دابا البنات غندوزو نستعملوا الساتين باودر. اوكي البنات هذا هو البري فينيش لوك. غادي نمشي نكمل الميك اب ديال عينيا ووجهي ونصاوب شعري ونرجع لكم. فوالا البنات كملت الميك اب، صاوبت شعري، درت له الريفريش، مشيت كليت، لبست، داكشي عطلت شويه، ودابا يلاه غادي نخرج. الميك اب حطيته مع ديك الربعه وقسمين بحال هكا. انا كملت الفونديشن، يعني كملت الميك اب ديال الوجه. سو دابا البنات من 4 حتى نغسل وجهي غادي نشوفوا واش غادي يصبر الفونديشن ولا لا. هاد تقريبا ساعتين البنات اللي دازت ليهم دابا 6 قل ربع. الفونديشن بقى في بلاصتو ما تحركش. الكوفرج ديال البنات كيحمق. الكونسيلر حتى هو الكوفرج ديالو فن.
اوفرال اي ريلي لاف ات صراحه. واخا الفونديشن ماشي هو اللون ديالي ومي حطيته كان جاني شويه ابيض، ولكن من بعد هاد الساعه البنات الفرق الصراحه ما بين وجهي والرقبه ديالي ماشي ما كبيراش بزاف. حتى الناس كنقول لكم ملي تحطوا الفونديشن تسناو شويه حيت الفونديشن كيتبدل اللون ديالو. يا البنات خليكم معايا حتى الاخر. دابا البنات غادي نمشي نغسل وجهي باش ننعس. الساعه 2:30 فايته ديال الليل، يعني بقيت البنات بالميكاب في وجهي لمده 10 ديال السوايع. ما قدرتش نصبر اكثر عشان ننعس. كما كتشوفوا البنات الميكاب باقي في بلاصتو، يعني الصراحه كيبقى اتس ريلي لونغ لاستينغ، يعني كيبقى المده طويله بحال اللي كيقولوا. صبات البنات ديك الشتا اللي كتكون خفيفه، حيدت الماسك وهزيت راسي الفوق باش تهبط ليا الشتا لوجهي وباقي الميكاب في بلاصتو. الصراحه انا صحاب لي غادي يكون شي بلايص مشى. الحاجه الوحيده اللي ما عجبتنيش فيه انه البنات في هاد الشيء هادي وفي هاد الشيء نشف ليا شويه البشره، يعني ممكن هنا في الكاميرا ما غاديش يبان مزيان، ولكن انا في المرايه كنشوف انه هنايا وخصوصا هنا خصوصا في هاد الجهه ناشف ليا. اولا البنات الفونديشن ما تحركش من بلاصتو، الصراحه زوين بزاف، خصوصا الثمن ديالو كيحمق. ما حسيتش بها البنات ثقيل على البشره ديالي بحال ما دايره والو بالمره. يا جاتكم الفرصه انكم تجربوه جربوها البنات، انا عجبني بزاف. كانت عندكم البشره ناشفه بزاف ما ننصحكمش تاخذوه لانه كينشف شويه البشره. الماسك اللي كنلبس البنات لقيت فيه شويه ديال الفونديشن ولكن ماشي بزاف بحال الفونديشن الثانيه اللي كنستعمل، وملي كنحيد الماسك كنلقاها حمراء. هذا البنات دوز ليا غير شويه الصراحه، رخيص بزاف على البنات، كيبقى لمده طويله. هانتوما شفتوا 10 السوايع وباقي في بلاصتو، ما كاينه ولا بلاصه اللي تحيد منها الفونديشن. الكونسيلر البنات حتى هو باقي في بلاصتو. هذه البنات احسن من براندات اللي هما معروفين بزاف وكيكونوا غاليين. البنات وصلنا لاخر الفيديو، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش تحطوا لايك يعجبكم الفيديو وتشتركوا في القناه، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو.